خوتي في هاد لا فيديو جديده. دونك ان شاء الله، الفيديو اللي فات كنا درنا فيه واحد ليكزامان، خدمنا فيه الفيديو وما كملناش ليكزيرسيس. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. دونك كان عندنا السؤال هو اننا نتروفي لا سوليسيون دو ليكواسيون 335 x plus 15 y égale 20. المهم اللي بغى يعرف كيفاش انتقلنا من هادشي راه كاينه في الفيديو اللي فات كنا بديناها. دونك وصلنا لان عندنا 3 ديفيز 67 فاكتور ديال x موان x 0. هذا غادي باش نبينوها ان دونك عندنا واحد تيوريم دو غوس كتقول بان a ديفيز بي سي و a و b كيكونوا بروميير انتر او، صافي دير كو البي جي سي ديالهم كيساوي واحد. دونك a ديفيز سي كنستنتجوها من التيوريم دو غوس. دونك دابري لو ليم دو غوس عندنا هنا لو بي جي سي ديال 367 كيساوي واحد. غنقولوا دابري لو تيوريم او كنقولوا يا اما دابري لو تيوريم دو غوس ولا دابري لو ليم دو غوس اون ا 3 ديفيز اكس موان اكس 0. يعني الا كانت عندنا ا ديفيز بي سي يعني ا ديفيز سي هي هذه اللي درنا هنايا. غادي نومبوز كا ابارتونون ا زد، واحد الكا ابارتونون ا زد تيل كو غادي نديرو 3 فوا كا ايغال اكس موان اكس 0. دابا غادي نجبدو اكس القيمه ديالها اللي هي اكس ايغال 3 كا بلس اكس 0. غادي نخليو اكس هنايا وغادي نديرو 3 كا وغادي نديرو هذه هنايا هي هذه. دابا خاصنا نلقاو لا فالور ديال ايغريك. باش نلقاو لا فالور ديال ايغريك غادي نرجعوا لهاد السطر اللي كيكون عندنا وغادي نعوضوا اكس بالقيمه ديالها باش تعطينا ايغريك. دونك عندنا 67. دونك عندنا 67 اكس موان اكس 0 ايغال 3 y 0 موان y. دابا غادي نعوضوا اكس بالقيمه ديالها باش نلقاو y. عندنا 67 اكس عندنا هي 3 k plus x 0 moins x 0 égale à 3 y 0 moins y. غادي تسامبليفيا 3 مع 3 و x 0 مع x 0 غتبقى لينا 67 k égale à y 0 moins y. donc y égale y 0 moins 67 k. هذه جبناها هنا وهذه جبناها هنا. إذن la solution générale de l'équation x 3k plus x 0 moins 67k plus y 0 avec a k appartenant à z. k appartenant à z. دونك غادي نعوضو x 0 بلا فالور ديالها و y 0 بلا فالور ديالها. x 0 كنا لقيناها ها هي، غادي تفهموا من الفيديو الاول انها كتساوي 4. يعني غادي نكتبوا 3k لا سوليسيون 3k بلس 4. وكنا لقينا ان y 0 égale à moins 88. alors 67 moins 67k moins 88 avec k appartenant à z. هذه هي الطريقه اللي كنجاوبوا بها على هذا السؤال فاش كيقول لك حل واحد المعادله في زد. هذه هي الطريقه لا ميثود اللي كنخدموا بها، كنتبعوا المراحل نفسهم كنلقاو الاجابه ديالنا. دونك دابا غادي ننتقلوا للسؤال الرابع. دونك دابا غندوزو للتروازيام كيسيون. في التروازيام كيسيون عندنا غادي نبينوا ان هاد المعادله ما كتقبلش حل، نادمي با اون سوليسيون. دونك عندنا x à la puissance 6 plus y à la puissance 6 égale à 4. غادي نبينوها بلا لوم دي فيرما. كيفاش كنديروا لا لوم دو فيرما باش كنبينوا هذيك؟ اول حاجه كنديروا فصل الحالات. غادي نشوفوا سي x supérieur si x divise 7 x ne divise pas 7 y divise 7 ou y ne divise pas 7. باش كنعرفوا اولا كنكتبوا si x
7 divise x et 7 divise y. في هاد الحالة سي 7 divise x كتكون عندنا 7 divise x implique que x congruent à 0 modulo 7. باش كنعرفوا هاد 7 كنجيو للمعادله ديالنا كنشوفوا شنو هو الرقم اللي عندنا لا بويسونس كنزيدوه واحد راه هو الباقي اللي كيبقى لينا. دونك غادي نشوفوا في الحاله الاولى 7 ديفيز اكس كتكون عندنا اكس كونغريون ا موديلو 0 عندنا ا على بويسونس ا كونغريون ا 0 موديلو بي implique que a à la puissance n congruent à 0 modulo 1 0 à la puissance n 0 à la puissance n égale à 0. donc مثلا هنا عندنا x congruent à 0 modulo 7 x à la puissance 6 غنشدو 0 و 6 هي نفسه هي 0 modulo 7. donc 7 divise de y هي عندنا ماشي نفس la même chose y congruent à 0 modulo 7 y à la puissance 6 congruent à 0 modulo 7. donc عندنا 4 congruent عندنا 4 ne congruent pas à 0 modulo 7 وعندنا la somme ديال x à la puissance 6 plus y à la puissance 6 congruent à 0 modulo 7 حيت كنديروا لا somme ديال هادو كيساوي هادو الجمع ديالهم اللي هي 0 modulo 7. 0 modulo 7 راه اوبوزي ديال 4 ماشي كتكونغريش 4. دونك هاد الحاله راه ما عندناش حل. دابا غناخدو لا دوزيام كا 7 divise x et 7 ne divise pas y. فهاد الحاله غادي تكون عندنا 7 ne divise pas y alors égal congruent à y congruent à 1 modulo 7. donc la somme de x à la puissance 6 plus y à la puissance 6 égale congruent à 1 modulo 7. 1 modulo 7 opposé de 4 donc معندناش solution في الحالة الثانية. دابا غادي ندوزو la troisième dans la troisième cas si x ne divise pas 7 et 7 divise y 7 ne divise pas x et 7 divise y فهاد الحالة غادي نقولو 7 ne divise pas x égale que x congruent à 1 modulo 7 d'après la ligne de Fermat. donc x à la puissance 6 plus y à la puissance 6 congruent à 1 modulo 7 opposé de 4 n'admet pas une solution. La quatrième cas, si 7 ne divise pas x et 7 ne divise pas y. donc في هذه الحالة غتكون عندنا x congruent à 1 modulo 7 y congruent à 1 modulo 7 congruent x y congruent à 1 modulo 7 et x à la puissance 6 congruent à 1 modulo 7. x à la puissance 6 plus y à la puissance 6 congruent à 2 كنديرو la somme ديال هاد جوج 2 modulo 7 وهذا راه ضد 4 ماشي كيساويش 4 d'après la lemme de Fermat. هادي راه درنا d'après le lemme
de Fermat. Dans l'équation x à la puissance 6 plus y à la puissance 6 égale à 4 n'admet pas une solution dans Z. هكا غادي نكون جاوبنا على هذا السؤال اللي كيقول لك d'après la lemme de Fermat montrer que cette équation n'admet pas une solution. هذه هي لا ميثود. حاولوا تعاودوا لها فيديو لا ما فهمتوش وان شاء الله غادي تفهموا مزيان. ودابا غادي نكونوا كملنا ليكزيرسيس الاول في ليكزام. دونك غادي ننتقلوا ليكزيرسيس الثاني. ما تنساوش لايكوا القناه وتشاركوا وتفعلوا زر الجرس ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نكملوا ليكزام.